अरे भैया थोड़ा टाइम निकाल के आ जाइए। तो परसों आ जाइए। अपन पहले अरे हाँ पैंट भूल गए। हाँ। चलो जाओ पहले पैंट पहन के आओ, चलो भाऊ जाओ। चलो जाओ जल्दी से पैंट पहन के आओ। जाओ जल्दी से पैंट पहन के आओ। कहाँ तू वहाँ से जाओ तो तक अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم وذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون قالوا وجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فاعتزلوا إني معكم من المنتظرين فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم وهدينا قد الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم تعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وعدوا أن بربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دار جاثمين وتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوطا إذ قال لقومه تأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون وما كان لنا قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم ناس يتطهرون فأولينا وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس شيئا ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإذا كانت طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا ولتعودن في ملتنا قال ولكنا كارهين قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها ما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دار جاثمين الذين كذبوا شعيبا كانوا لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف أسى على قوم كافرين وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون أفأمن أهل القرى يأتيهم بأسنا بياتا وهم لا يشعرون أفأمن أهل القرى يأتيهم بأسنا دوحا وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون أفلم يهدر الذين يرثون الأرض من بعد أهلها لو نشاء وصبرنا بذنوبهم فنتبعوا لا قلوبهم فهم لا يسمعون تلك القرى نقص عليك من أنباء ولقد جاءتهم رسل بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين وما وجدنا ليفتري من عهد وإن وجدنا أكثرهم الفاسقين ثم بعثنا من بعد موسى بآياتنا إلى فرعون عليه فسلموا بها فانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم وأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأتي إن كنت من الصادقين قال بها إن كنت من الصادقين قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلون بآية حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم وأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأتي إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون قالوا ارجعوا أخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتون بكل ساحر عليم وجاء سحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين قال ألقوا فلما ألقوا سحروا عاين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم
عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا جاء القوم ما يأفكون فوقع الحق مثل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين والقي صارت ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال فرعون آمنت به قل أن آذركن هذا لمكر مكرتم في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما نقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنكم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها ومن يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا من بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم حصنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ولا إنما القواعد عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن بك بمؤمنين فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوم مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بواحد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن مع بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم منهم كذبوا بآياتنا وكانوا غافلين. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض مغاربها التي باركنا فيها ودمر كلمة ربك رحمتنا على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه ما كانوا يعيشون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء مدبر معهم في واد ما كانوا يعملون. قال غير الله يبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. وإذا أنجيناكم من آل فرعون سوركم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم في ذلك ولهم من ربكم عظيم. فواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح فلا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما فاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني صفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفسيرا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. فأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنون بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يحصون إلا ما كانوا يعملون. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا وجسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوا وكانوا ظالمين ولما سقط بيدهم مروا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلقتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم ألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني في أسماء سميتموها أنتم آباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلقتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم ألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني في أسماء سميتموها أنتم وقالوا يقتلونني فلا تشرك بي لا دع ولا تجعلني مع القوم الظالمين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلقتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم ألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما أخلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم ألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشرك بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. وإذ قال ربكم مع القوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وأوحينا إلى موسى وأخيه تبوأ لقومكم من مصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني من القوم الظالمين. قال رب اغفر لي من يخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها معهم إن ربك المهدي الغفور الرحيم. ولما سكت عن موسى الغضب وأخذ الألواح وفي نسخة هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكت من قبل وجاء تهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا أسماء إن هي إلا فتنة وتضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي يوصل به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فذاكروا للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عنده التوراة والإنجيل يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ما يدعو عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم الذين آمنوا بهم وعزلوا نصروا واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت. فآمنوا بالله رسول النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. وقطعناهم 12 أسباطا أمما. أوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا. قال علم ابن أناس شربا وظللنا عليهم الغمام وأرسلنا عليهم المن والسلوى من طيبات ورزقناكم ما تلقون ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم وقولوا حتة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. وسألوا عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في سبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لما تعدون قوما الله مهلكهم ومعذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم لعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب ميس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لم كونوا قردة خاسئين. وإذ أذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسوم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقطعناهم في الأرض أمما منهم صالحون منهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنة والسيئات لعلهم يرجعون. فخلف من بعد خلفهم ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتيهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين اتقوا
واتقون أفلا تعقلون والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع منهم خذوا ما آتيناكم من قوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم وذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل كنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفسر الآيات فلعلهم يرجعون واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لفعلنا بها ولكنه أخلد إلى الأرض فاتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه لهث أو تتركه إلى ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يسرفون من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيد متين ولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة هو إلا نذير مبين أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض ما خلق الله من شيء ولعسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمه عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمه عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل لا املك نفسي نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله ولو كنت عالم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء الا نذير وبشير لقوم يؤمنون والذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها ليسكن اليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فبلغت به فلما اثقلت دعوا الله ربهما لئن اتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما اتاهما صالحا جعل له شركاء فيما اتاهم فتعالى الله ما يشركون أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا انفسهم ينصرون وان تدعوهم الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم ودعوتموهم ومن انتم سامدون ان الذين يدعون من دون الله عباد امثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم ان كنتم صادقين الهم رجل يمشون بها ولهم يد يمشون بها ولهم اعين يبصرون بها ولهم اذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنصرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان الذي الملكوت سبحان الذي الذي لا يعلم ولا يحسبون القدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم اعذنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك يا رب पहले रकात में सजदा है الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ان ولي الله الذي نزل كتابه وتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا انفسهم ينصرون وان تدعوهم الهدى لا يسمعون ولا هم ينصرون اليك وهم لا يبصرون خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين واما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله انه سميع عليم ان الذين اتقوا اذا مسوا طائف من الشيطان تذكروا فاذا هم مبصرون واخوانهم يمدون بالغي ثم لا يبصرون واذا لم تاتهم بآية قالوا لولا جئت فاذا قل انما اتبع ما يوحى الي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمه
قوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون الله أكبر الله أكبر يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينصرون وإذا يعدكم الله عند الطوائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلمات ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون إذا تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم والنصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم إذ يغشيكم نعاسا أمانة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت بالأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك من يشاق الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فتقوا أن للكافرين عذاب يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوا الأدبار ومن يولي يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير فلم تقتلوا ولكن الله قاتلهم ورميت إذ رميت ولكن الله رمى ويبلي المؤمنين منه بلا نحصر إن الله سميع عليم ذلك أن الله موهن كيد الكافرين أن تستفتحوا فقد جاءكم الفضل وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعود ولن تغني عنكم فئاتكم شيئا ولو كثرت فإن الله مع المؤمنين يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا موردون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فأباكم أن يدعكم نسري ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون وأنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تتقوا الله جعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئات ويغفر لكم الله ذو الفضل العظيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون مكر الله والله خير الماكرين وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين وإذ قال اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء يبئتنا بعذاب عظيم وما كان الله معذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما لهم الا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا اولياءه الا يتقون ولكن اكثرهم لا يعلمون وما كان الصلاه عند البيت الا مكاء وتصديه فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسنه ثم يغلبون والذين كفروا الى جهنم يحشرون يميز الله الخبيث من الطيب ويزال الخبيث بعده ولا بعد فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون قل للذين كفروا ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين وقاتلهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فلذهب عند الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واعلموا ان ما غنمتم من شيء فان لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل ان كنتم امنتم بالله وما انزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى علم الله ولا كل شيء قدير اذا ارادوا بالعدوه الدنيا وبالعدوه القصوى وركبوا اسفل منكم ولا تواعدتم لا قوه لكم في الميعاد ولكن ليقضي الله من كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينه ويحيى من حي عن بينه وان الله لسميع عليم إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكم كثيرا فشلتم لتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور وإذ يريكم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينكم ليقضي الله من كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا رئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس فإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقله وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم من يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك ما قد فتديكم أن الله ليس بظلام للعبيد كذا بآل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ويحسب أن الله سميع عليم كذا بآل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكنا بذنوبهم وأغرقنا على فرعون وكل كانوا ظالمين إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون والذين حتى منهم ثم يقضون عنهم في كل مرة وهم لا يتقون فإما تستخفنهم بالحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يجلسون وأعدوا لهم استطاعت من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمون والله يعلم ما تنفقوا من شيء في سبيل الله وفي إليكم وأنتم لا تظلمون وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن يريدوا أن يخرجوكم إن حسبك الله والذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم وأنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه العزيز الحكيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها النبي حرج المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا وإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يصنع في الأرض تريدون على الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله ثم قالوا مسكوا فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم يا أيها النبي قل لمن في أيديكم الأسرى أن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم الله غفور رحيم وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم الله ولي حكيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آمنوا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن نصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكونوا فتنة في الأرض وفساد كبير والذين كفروا بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا وحجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آمنوا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم والذين آمنوا بعد وحجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم أولو الأرحام بعضهم لا بعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا بالأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله
الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم إلا الذين عاهدوا من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يزاهدوا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين وإذا سلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم واخذوهم وحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أخبركم عنه وذلك بينهم قبل لا يعلمون كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله الذين عهدوا عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين كيف من يسروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يردونكم بأفواههم وتابى قلوبهم فاسقون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة فأولئك هم المعتدون فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانهم في الدين ونفسر الآيات لقوم يعلمون وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون لا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول يوم دعوكم أول مرة أتخشون فالله أقوى تخشون كنتم مؤمنين قاتلوا يعذبهم الله بيديكم ويخزي ما ينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم يتوب الله ولا من يشاء الله ولي حكيم أما حسبتم أن تدركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا والله خبير بما تعملون ما كان للمشركين أن يعملوا مساجد الله شاهدين عليها وأنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم في النار خالدون إنما يعمل مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة فلا مشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين أجعلتم سقاط الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا سمون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم وعاهدوا ودرجة عند الله أولئك هم الفائزون يبشرون ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء يستحبوا الكفر على الإيمان ومن يضل منهم فأولئك هم الظالمون قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها مساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره إن الله لا يهدي القوم الفاسقين لقد أرسلكم الله في مواطن كثيرة وأيام حنين إذا عجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سبحانه على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم عذب الله بعد ذلك على من يشاء الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عائلة فسوف يغنيكم الله من فضل إن شاء إن الله عليم حكيم قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا دينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يداهنون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنهم يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملك سبحان ذي العزة والقدرة والقدرة والكبرياء والسلام الوحيد الذي لا نعلم ولا نقص القدوس والكرم والملائكة والروح. اللهم اجعلنا من اليوم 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 الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يريدون ان يطفئوا نور الله بافواههم ويأبى الله الا ان يتم نوره ولو كره الكافرون والذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا ايها الذين امنوا ان كثيرا من الاحبار والرهبان ياكلون اموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضه ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب اليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم
فقولوا ماذا ما كنتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله وما خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تسرفوا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواتوا عدة ما حرم الله ويحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم من الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويسبب قوم غيركم لا تضروه شيئا والله لا كل شيء قدير إلا تنصروا فقد نصر الله إذا خرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزلنا سكنته عليه وأيده جنودا لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله واسع حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لئن استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم الله يعلم إنهم كاذبون عفى الله عن كلمات وتلهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بما وأنفسهم الله عليم بالمتقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبتهم وقيل خذوا مع القاعدين لو خرجوا فيكم ما زادوا إلا خبالا ولا ضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة فيكم وسمعوا لهم الله ولي بالظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وسهل أمر الله وهم كارهون ومنهم من يقول ذل فلا تفتني ألا في الفتنة سقطوا فإن جهنم محيطة بالكافرين إن تصبك حسنة تسوء ما تصبك مصيبة يقول قد أخذنا أمرنا من قبل وتولوا فرحون قل لا يصيبنا إلا ما كتب الله لنا ومولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده وبيدنا وتربصوا إن معكم متربصون قل أنفقوا طوعا وكرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوم فاسقين وما منعهم أن تقبل منهم فقالوا إلا أنهم كفروا بالله ورسوله ولا يأتون الصلاة إلا هم كسالى ولا ينفقون إلا هم كارهون فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله يعذب بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم كافرون ويعلمون بالله انهم منكم وما منكم ولكنهم قوم يفرقون لا يجدون ملجأ مغالاتنا مدخلا لولوا اليه وهم يجمعون ومنهم من يلبسك في الصدقات فان اعطوا منها ردوا وان لم يعطوا منها اذا هم يسخطون ولو انهم ردوا ما دام الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله انا الى الله راغبون انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمعلقة قلوبهم في الرقاب والغارمين في سبيل الله من السبيل فريضة من الله والله ولي حكيم ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون ما أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين رحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم يعرفون بالله لكم يرضوكم الله ورسوله حق ويرضون كانوا مؤمنين ألم يعلموا أنه من يحادث الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم ما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون ولذلك يقولون إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله ما يأتي برسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم من عفو عن طائفة منكم نعذب طائفة منهم كانوا جميل المنافقون والمنافقات بعض من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فرسيهم من المنافقين هم الفاسقون وهذا المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبنا نعلم الله والعذاب مقيم الذين من قبل كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموال وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخذتم كالذي خاذوا أولئك حابطون عنهم الدنيا والآخرة أولئك هم الخاسرون ألم يأت من قبل الذين من قبل قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسل بالبينات فما كان الله ليظلمهم لكن كانوا أنفسهم يظلمون ولا المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك والفوز العظيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر فكفروا بعد إسلامهم فهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن غناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يكون خيرا لهم ويتولوا يعذبهم الله وعذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم من ولي ولا نصير ومنهم من عاهد الله إلينا آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا معرضون فعاقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوا بما كانوا يكذبون ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجمعهم وأن الله علام الغيوب الذين يلمسون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات
الصخر فالذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم استغفر لهم ولا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك أنهم كفروا بالله ورسوله فالله لا يقوم الفاسقين فرح المخلفون بما قدموا خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بما أنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون فإذا دعاك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لهم تخرج من يعبد ولا تقاتلوا من عدوا إنكم نهيتم من القعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قوله إنهم كفروا بالله ورسوله ماتوا فاسقون ولا تعوذ بك أعمالهم أولاد إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم هم كافرون وإذا أنزل سورة أن آمنوا بالله فجاهدوا مع رسوله استأذن أولو الطول منهم وقالوا ذرنا لكم مع القاعدين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رضوا بأن يكونوا مع الخوالف يؤتوا على قلوبهم لا يفقهون لا بالرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بالمال وانفسهم أولئك لهم الخيرات أولئك هم المفلحون أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم مقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله مع المحسنين من سبيله والله غفور رحيم ولا على الذين إذا ما أتوك لتحمله قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا عاجل تفيض من الدمع حسنا أن لا أجد ما ينفقون إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف فتبع الله ولا قلوبهم فهم لا يعلمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم ويسأل الله عليكم ورسوله والمؤمنون ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم ما كنتم تعملون سيعرفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم فتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس معهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يهدي على القوم الفاسقين العذاب أشد كفرا ونفاقا واجدر ولا يعلم حدود ما أنزل الله على رسوله الله عليم حكيم ومن العالم من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم دبائر ألم دائرة الشيء والله سميع عليم ومن العالم من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة الله سيدخلهم الله برحمته إن الله غفور رحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوا بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وممن حولكم من العالم المنافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمون نحن نعلم صنوعاتهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلدوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقات تطهرهم وتزكي بها ولا صل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله يقول تبت عن عباده ويأخذ الصدقات فإن الله التواب الرحيم وقل اعملوا فسيرى الله لكم ورسوله والمؤمنون وسيردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئوكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعون لأمر الله ما يعذبهم مما تظلم الله ولي حكيم والذين اتخذوا مسجدا درارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرسالا ومن حارب الله ورسوله من قبله ولا يحلفون إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد أنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم الحق وأن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين فمن أسس بنيانا ولا تقوى من الله فرده خير عمن أسس بنيانا ولا شفاعة في النار فنار به في نار جهنم والله لا تقوم الظالمين لا زال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم لا تقطع قلوبهم والله ولي حكيم إن
الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليكم في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون العاملون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان النبي والذين آمنوا يستغفرون للمشركين ولو كانوا أولي قربى ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعظة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله يضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون الله كل شيء إن الله له ملك السماوات والأرض يوحي ما بيده وما له من دون ولي ولا نصير. لقد تاب الله النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة بعد ما كان يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله تواب رحيم. يا أيها الذين اتقوا الله كونوا صادقين. ما كان لأهل المدينة من حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يسلمون دمه ولا نسبه ولا مخمصة في سبيل الله ولا يأمرون متيخذوا كفارا ولا ينالون من عدو دائما إلا كتب لهم فعل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون بغض صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون ما أذن إلا كتب لهم ليجزيهم الله فيما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزل سورة ومنهم يقول أيكم زادتهم هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وما أنتم كافرون أفلا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة مرة ثم لا تكون ولهم يذكرون. وإذا ما أنزل سورة نذر بعضهم إلى بعض هل جاءكم من أحد ثم صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر. الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. كان للناس هدفا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس بشر الذين آمنوا أن لهم قدوة صدق عند ربهم قال كافرون إن هذا لساحر مبين. إنما من الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش وتدبر أمره ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلك الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيد ليجزي الذين آمنوا بالصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل تعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل هذه القوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار ما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحانك الملك والملك سبحانك الإنسان ورحمة الله والقدرة والكبرياء والسلام بك إلا إلا أنت مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا اليوم باليوم باليوم الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا يطمئنون بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك ما معهم النار بما كانوا يكسبون. الذين آمنوا بالصالحات يهديهم ربهم بإيمان تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. ولا يعجل الله للناس الشر استعجالهم بخير قد يلي وجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا
وأنا في طغيان يعمهون وإذا وصل الإنسان الضر دعانا لجنبه قاعدا وقالبا فلما كشفنا عنه ضره مر قال لم يدعو قال لم يدعونا إلى ضر مسا كذلك زين للمسلمين ما كانوا يعملون ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا جاءتهم رسل بالبينات وما كانوا يؤمنون كذلك نرسل القوم المجرمين ثم جعلناكم خلائف في الأرض بعدهم لننظر كيف تعملون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني قبل أن أستجر بعذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تردوا عليكم ولا تراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبل فلا تعقلون فمن أضل ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياتنا أولئك هم المجرمون ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل تنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون ما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا لولا كلمة سبق من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه قل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين وإذا ذكر الناس رحمة من بعد ضراء مسدهم إذا لم يكن في آية قل الله أسر مكرا إنا رسولنا يكتبون ما تمكرون والذي يسير في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرينا بهم ريح طيبة فرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنه أحيط بهم دعوا الله وخلص له الدين فإن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم وتعالى حتى الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كما أنزلنا من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس ولا نعم حتى إذا أخذت الأرض زخرفا وصينا رسلنا جهنم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو والله يهدي والله يدعو إلى دار السلام من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قدر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة فيها خالدون والذين كسبوا السيئات الجزاء سيئة مثلها وترهقهم مثل الله ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار فيها خالدون ويوم نحشر الجميع ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم شركاء فزينا بينهم قالوا شركاء ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم كنا عن عبادتكم غافلين هنالك تبلو كل نفس ما أسرفت وردوا إلى الله والله والقبض الله ما كانوا يفترون قل من يرزق من السماء والأرض من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فيقولون فلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل لا يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون قل هل من شركائكم من يهدي الحق قل الله يهدي للحق فمن يهدي الحق إلى الحق وحي إلى الحق يحق وأن يتبع من لا يهدي إلا يهدى فما لكم كيف تحكمون وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون ترى قل فأتوا بسورة مثل يدعو من استطاعت من دون الله كنتم صادقين بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يتم تعويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك عالم المفسدين وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم وأنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهزر بهم ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا لقاء يوم ما كانوا منتظرين وإما نرينك بعض الذين نعدهم ونتبعنك فإلينا مرجعهم ثم الله شهد على ما يفعلون ولكل أمة رسول فإذا جاء رسول قضي بينهم القسم ولا يسلمون ويقولون متى هذا الوعد كنتم صادقين قل لا أملك نفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجل فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قل أرأيتم إن أتاكم عذاب ويأتون أو نهارا ماذا نستعجل منه المجرمون ثم إذا ما وقع آمنتم به أنا قد كنتم به تستعجلون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون ويستنبئونك حق قل أي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافترت به وأسروا لما رأوا العذاب وقضي من القسم لا يسلمون ألا إن لله ما في السماوات والأرض إن وعد الله يقول لكن أكثرهم لا يعلمون ويحمد وإليه ترجعون يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا خير مما يجمعون قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم وما على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون ولكن أكثرهم لا يعلمون ولكن أكثرهم لا يشكرون وما تكون في شأن ما تتلو منه من القرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا تفيضون فيه وما يعظم على ربك مثقال ذرة في السماء من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياه الدنيا وفي الاخره لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يزال قول ان العزه لله جميعا هو السميع العليم. الا ان لله من في السماوات ومن في الارض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء ان يتبعون الا ظن وإنهم بالله يخرصون. والذي جعل لكم الليل تسكنوا فيه والنهار مسرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قال اتخذ الله ولدا سبحانه الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إن الذين يفترون على الله كذبا في الوعود متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واتلو عليهم نبأ نوح اذ قال لقومه يا قوم ان كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بايات الله فعلى الله توكلت فاجمعوا امركم وشركاءكم ثم لا يكن امركم عليكم غمة ثم اقضوا الي ولا تنصرون. فإذا توليتم فما سألتم من اجر نجري الا على الله وبدون ان نكون من المسلمين. فكذبوا فنجيناهم معهم في الفلك وجعلناهم خلائف فاغرقنا الذين كذبوا باياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. ثم بعثنا بعد رسولا الى قوم فجاءهم بالبينات فما كانوا يؤمنون بما كذبوا به من قبل كذلك القول قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعد موسى وهارون الى فرعون وملئهم بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا ان هذا لسحر مبين. قال موسى تقولون للحق لما جاءكم السحر هذا ولا يفلح الساحرون. قالوا وجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه اباءنا وتكون لكم الكبرياء في الارض وما نحن لكم بمؤمنين. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى لكم ما تنطقون. فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على قوم من فرعون ولا يميتنا وإن فرعون لعالم في الأرض وإنه لمن المسرفين. وقال موسى يا قوم إن كنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وأوحينا إلى موسى وأخرج تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتا مقيمة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. قال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنود بغيا وعدوا حتى إذا أدركهم الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. قال أنا قد عصيت قبل وأكون من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية فإن كثيرا من الناس عن آياتنا غافلون. ولقد بوأنا بني إسرائيل متوسطة ورزقنا من الطيبات ما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة بما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أرسلنا إليك فأنزل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاء بالحق من ربك فلا تكونن من الممتدين ولا تكونن من الذين كذبوا بآياتنا فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل واحد حتى يروا العذاب الأليم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا متاعهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. وما كان نفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعلون الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قبل لا يؤمنون. قال ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبل قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا أن ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس كنتم في شك من الدين فلا عبد الذي تعبدون من دون الله ولكن عبد الله الذي يتوفاكم ويكون من المؤمنين. وأن أقول من الدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده هو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه من ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. فاتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام را كتاب حكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه مطيعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضلا وإن الله فإني خاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وعلى كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ولا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسدون وما يعلنون إنه وليم بذات الصدور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الله الملك سبحان الذي يسد ورحمة الله في الأخرى الكبيرة سبحان الذي لا نعلم ولا نقص بحمده بسم الله ولا يجوز. اللهم اجعلنا من اليوم القيامة لا خزي يا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وهو لئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنه العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسون ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم حاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه لا يحزن كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فقول إلا الذين يؤمنون بالصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. فلعلك ذلك بعد ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقول لولا أنزل عليك كنز أو جاء معه ملك إنما تنزل الله على كل شيء قدير. أم يقولون افترى قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون. ما كان يريد الحياة الدنيا وزينتها وفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. فمن كان على بينة من ربه ويتلو شاهد منهم من قبل كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ويكفر به من الحساب من كان موعد فلا تكن في مرية منه إنه لا يؤمن به ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ومن أرسل من افترى على الله كذبا أولئك يردون على ربهم ويقولون اشهدوا هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ولا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغون عباده وهم في الآخرة هم كافرون. أولئك لم يكونوا مرسلين في الأرض ما كانوا منه وما كانوا من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم ضل عنهم ما كانوا يمثلون لا جرم أنهم في الأرض هم الأخسرون. إن الذين آمنوا بالصلاة فأخذوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين لا تعبدوا إلا الله إني خاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال لهم الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا ما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا ما يبادر الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم إن كنتم على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم ونسلكم وأنتم لا كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله تردتهم فلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم بل يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأبصرت جدارنا فأتنا بما تعدون إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم مرسلون ولا تنفعكم نصير ترى إن أردتم أن أسألكم إن كان الله يريد أن يغويكم وربكم إليه ترجعون. أم يقولون افتراه
قل إني اطلعت فعلي إجرامي فأنا بريء مما تجرمون وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا وحينا فلا تخاطبني بالذين ظلموا إنهم يغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخر منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتي عذاب يخزي فيحل ولا عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا فرق النور قل نعم فيها من كل زوجين اثنين وكلا ما سبق عليه قول من آمن وما آمن معه إلا قليل وقال له فيه بسم الله مجريها مرساها إن ربي الغفور الرحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معسره يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سامي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينه الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض العماد ويسمع وقل عماد الماء وقضي الأمر واستوت على الجود فقيل موت للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهل بيت وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تستطيع ما ليس لك به علم إني أعظ أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين قيل يا نوح اكتب سلام منا بركاتنا عليك وعلى ممن معك سنمتعهم ثم يمس منا عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلم أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين وإلى عاد ثمود قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم بالله وخروا يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أدري إلا على الذي فطرني فلا تعبدوا يا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوة ولا تتولوا مجرمين قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركين آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين إن نقول إلا تراك بعض آلهتنا بسوء قال إن أشهد الله وأشهد أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنصرون إني توكلت على الله يا الله إني توكلت على الله ربي وربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إن نقول إلا تراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله وأشهد أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنصرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيته إن ربي لا صراط مستقيم فإذا تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستغفر ربي قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله ولا تضرون شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ ولما جاء نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد واتبعوا في هذه الدنيا الآخرة يوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم نعبد لعاد قوم هود وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وأنا شاكر لكم فاستعملوا فيها واستغفروا ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا تنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي الشك مما تدعون إليه مريب قال يا قوم لا تؤمنوا ولا وجلة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تقصير ويا قوم هذه نعبد الله لكم آية فكلوا وتأكل فيها في أرض الله ولد مسروها بسوء فيأخذ المثال قليل وآخروا فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا برحمة منا معه برحمة منا من خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز وأخذ الذين ظلموا ساعة فأصبحوا في ديار جاثمين قالوا لم فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم لبعدا لثمود ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرا وجس بالمخيبة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرنا بإسحاق من وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى وأنا عجوز وهذا بال الشيخة إن هذا لشيء عجيب قالوا وتعالى من أمر الله رحمة الله وبركاته عليه مع البيت إنه حميد مجيد فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب يا إبراهيم عادنا هذا إنه قد جاء من ربك وإنه آتي مثاب غير مردود ولما جاء من نجينا شعيب ولما جاء من نجينا قالوا وتعالى من أمر الله رحمة الله وبركاته عليه مع البيت إنه حميد مجيد فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب يا إبراهيم عارضنا هذا وإنه قد جاء إبراهيم عارضنا هذا إنه قد جاء من ربك وما زادهم غير تتبيع وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذ ولي مشدنا في ذلك الآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع لو نصب ذلك يوم مشهود وما نؤخر إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنه شقي وسعيد فأما الذين شقوا في النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد وإنما آتي متاع غير مردود ولما جاءت رسلنا لوطا سيئا بهم وضاق بهم ذرا وقال هذا يوم نصيب وجاء قوم يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون سيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ذلك ليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك بالحق إنك تعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسول ربك لن يسروا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل فلا تفد منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيب وما أصابه من نبع إن موعده الصبح وليس الصبح بقريب الله أكبر
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فلما جاء أمرنا جعلنا عليها سافلا أمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك معناها وهي من الظالمين بعيد. وإلى مدينة قوم شعيب قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم يوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياء ولا تأتوا في الأرض مفسدين. بقية الله قريبا منكم وتؤمنون وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب والصلاة تأمرنا أن نترك ما يعبد آباؤنا وأن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك أنت الحليم الرشيد. قال يا قوم لكم إن كنت أنا وجدت من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يحسبنكم شقاقا يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح وقوم هود وقوم صالح وما قوم لوط منكم بعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم رهتي يعصوا عليكم من الله اتخذتموه وراءكم سيريا إن ربي ما تعملون وحيد. ويا قوم بل ولا مكان مني عامل سوف تعلمون من يأتي هذا خصما وكاذب وارتقبوا إني معكم راقب. فلما جاءنا نجينا شعيب والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصاعقة فأصبحوا في أيديهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعد ثمود ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما من فرعون وما أمر فرعون إلى الشرك يأخذ قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وأتبعوا في هذه الدنيا الآخرة يوم القيامة بئس الرفد المرفوض. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد وما ظلمنا ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوا غير تتبيب. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه وليم شديد إن في ذلك الآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخر إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار وهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. فلا تكن في مرية ما يعبدون هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لنوفيهم نصيبا غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفين ربك أعمالهم إنه بما يعمل خبير. فاستقم كما أمرت ولا تتبع معك ولا تطغوا إنه بما تعمل بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكوا النار وما من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقيموا الصلاة فإنها نصرة من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا من الذين ظلموا ما ضربوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك يلقي القرآن بظلم وأنتم مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. ولذلك خلقهم ثم كلمة ربك لأملأن جهنم الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. فقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم كنا عاملون وننتصر إنا منتصرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلنا قرآنا عربيا لعلكم تعقلون ما نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يتبعك ربك ويعلمك من تأويل الحديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ويوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين وقتلوا يوسف فاطرحوا أرضا يخرج لكم وجه أبيكم وتقولوا ولكم من بعد قوم صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوا في غيابة الجب يلتقط بعض السيارات إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا كما قالوا يا أبانا ما لك لا تعملنا على يوسف فإنا له لناصحون أرسلوا معنا غدا يرتع يلعب وإنا له لحافظون قال إني لا يحزنني أن تذهبوا به فأخاف أن يأكله الذئب وأن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوا في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بابن ما هم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا فلكنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال فسولت لكم أنفسكم ومن فصبر جميل والله المستعان ولا ما تصفون وجاء سيارة فأرسلوا واردهم فأدل أدلوا قال يا بشرى هذا غلام وأصلوا بدعاء الله عليهم بما يعملون وأشعروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشترى من مصر لامرأته أكرمي مثواه وعسى ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ونعلمه من دار الحديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده آتيناه حكمه وعلمه وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيته عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت حذرك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به فهم بها لولا رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عباد المخلصين وأصطفى قلبها ما قدت قميصا قد بين دبره وألف يا سيدان الباب قال ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا يجنى وعذاب أليم قال إن راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلي إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذب وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أرسلنا هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاة عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمع المكرهن أرسلت إليه إن وعاتت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلنا حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت فذلكن الذي لم تنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستعصم ولئن لم يفعل ما امر فيجرن ويكون من الساخرين قال رب السجن احب الي مما يدعونني اليه والا تصرف عني كيدهن اصب الي انما اكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فاصرف عنه كيدهن انه السميع العليم ثم بدا لهم بعد ما راوا الايات لا يجرن حتى حين ودخل معه سجن ياخذان قال احدهما اني اراني عاشر قبلا وقال الاخر اني اراني يحمل فوق راسي خبزا تاكل الطير منه نبينا بتاويله انا نراك من المحسنين قال لا ياتيكم طعام ترزقاني الا نباتكما بتاويله قبل ان ياتيكما ذلك مما علمني ربي اني تركت مله قوم لا يؤمنون بالله وهم بالاخره كافرون واتبعت مله ابائي ابراهيم واسحاق ويعقوب ما كان لنا ان نشرك بالله من شيء ذلك من الفضل لله علينا وعلى الناس ولكن اكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن ارباب متفرقون خير من الله الواحد القهار ما تعبدون من دون الله اسماء سميتموها انتم اباؤكم ما انزل الله بها من سلطان ان الحكم الا لله امر ان لا تعبدوا الا اياه ذلك الدين القيم ولكن اكثر الناس لا يعلمون يا صاحبي السجن اما احدكما فيسقي ربه خمرا واما الاخر فيصلب وتاكل الطير من راسه قضي الامر الذي فيه نفسه فيه تستفتيان وقال للذي ظن انه ناج منه اذكرني عند ربك فانساه الشيطان ذكر ربي فلبث في السجن بضع سنين وقال الملك اني ارى سبع بقرات ثمان ياكلون سبع عجاف وسبع سنبلات خضر واخرى يابسات يا ايها الملأ افتوني في رؤياي ان كنتم للرؤيا تعبدون الله اكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قالوا والغدو حلال وما نحن بتاويل حلال بعالمين وقال الذي نجا منهما وذكر بعضهم مدنا ننبئكم بتاويله فارسلون يوسف ايها الصديق وافتنا في 7 بقرات سمان ياكلهن سبع عجاف و7 سنبلات خضر واخرى يابسات لعلي يرجع الى الناس لعلهم يعلمون قال تزرعون 7 سنين دابا فما حصدتم فذروا فيه سبل الله قليلا مما تاكلون ثم يأتي بعد ذلك عام ثم يأتي بعد ذلك 7 شهور يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون ثم يأتي بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأل ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربك بكيدهن عليم قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصل الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان الملك وما تجمع تريز ورسول الله وقل الملك يا رسول الله بالحي الذي لا ينام ولا مسكون قدس ربنا ولا يجوز اللهم صل على النبي يا مجيد يا مجيد يا مجيد يا مجيد يا مجيد وتلك يقدر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الدارين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.
क्या कही है?